الإسلام بأيام وليالي فاضلة جعلها سبحانه وتعالى ذات يمن وخير وبركة ومغفرة ورضوان ورحمة. ومن هذه الليالي ليلة القدر المباركة التي خصها الله تعالى بتنزل الملائكة والروح من الملكوت الأعلى إلى الأرض، يملؤونها نورا وإشراقا، ويعمرونها ذكرا وحضورا ودعاء للمؤمنين واستغفارا، ويكونون لهم أمنا وأمانا واطمئنانا وسلاما. وهكذا واقتداء من أمير المؤمنين بسنة جده المصطفى عليه الصلاة والسلام وسنن صحابته الأبرار، وسيرا على نهج أسلافه الميامين الكرام في اغتنام فضل ليلة القدر المباركة فيما يرضي الله من صالح الأعمال، دأب حفظه الله على إحياء هذه الليلة في جو تغمره الرحمات الإلهية وتعطره النفحات الربانية وتحفه الملائكة. لقد غمرنا الله سبحانه في هذا الشهر الكريم بفضائل جمة وخير عميم، فجعله شهر تزكية للمؤمنين بالصيام والقيام وقراءة القرآن، وخصه بليلة مباركة عبادتها خير من عبادة 1000 شهر، ويكفيها شرفا وتعظيما ورفعة أن الله تعالى أنزل فيها القرآن الكريم المعجزة العظمى والحجة البالغة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. إنها ليلة مباركة، ليلة كلها أمن وأمان وسلم وسلام إلى طلوع الفجر، ليلة عظيمة يكتب فيها الحق